يلا معلم بلش بالضرب. لسه ما صار الوقت، طول بالك. طيب يلا نحن شو عم نستنى؟ نسيت شو قلنا زيدان؟ يقوس بقى. اتركوه يا شباب. أنا بورجيك. مامو! مامو! قوم قوم، ما راح اتركك، قوم. شد حيلك يلا. يلا مامو يلا شد حيلك. لك ما كان في حدا، من وين خلقوا هدول؟ فهمني. قدروا يوقعونا بالفخ. هذا المخزن الأخير ما عاد معي غيره. اسمعني، اتركني هون وروح وفوت بحياتك. لك شو عم تحكي؟ مستحيل اتركك انا. يا بنستشهد سوا يا بنعيش سوا. بتعرف اذا الله كاتب لنا الشهادة انا رح اتضايق لاني عم استشهد على ايد واحد من بلدي. حاصرونا هون، بدنا مساعدة. شو عم تحكي؟ هلا هالكم أزعر رح يوقفوا بوجهنا؟ شايفنا كثير ضعاف؟ لا سيدي أنا مو هيك قصدي. ايه أنا فهمان عليك، بعرف إنك ما بتخاف غير من اللي خلقك. أنت آكل هم اللي تصاوبوا وأنا كمان مثلك. بتعرف إنه صرنا بمنطقة بعيدة عن الشباب، وإذا طلبنا المساعدة وتخبينا أكيد رح نموت. مشان هيك لازم نعمل كل شيء بنقدر عليه، وإذا رب العالمين كتب لنا الشهادة بنكون من المحظوظين. من 1 ل 48 عم تسمعني؟ ايه عم نسمعك منيح. هوي نحن هلا عم نشتبك مع مجموعة صغيرة من الإرهابيين، ومنطقة الاشتباك صارت تحت السيطرة. شو موقعكم؟ نحن هلا بآخر وادي النهر، عنا عدة عناصر مصابين، سيطرتنا صارت شبه كاملة على الموقع، والإرهابيين هلا عم ينسحبوا. رح نبعث قوات الدعم. لقيتك. هيك بتعمل يا واطي؟ أنت منيح دكتور؟ ايه منيح. شو هاد؟ الله يكسر ايديه. لك متجوز تنتين ولسه بده يجيب لهم وحده ثالثه، الله لا يشبعه. انا بورجيه لهالكلب والله لخليه يندم على اللي عمله. اخ يا بنتي اخ، خلص يا قلبي حاجة تبكي. ليش ما اجيتي خبرتيني دغري؟ قولي لي ليش كنتي ساكتة كل هالمدة؟ حتى لو قلت لك شو كنتي رح تقدري تعملي؟ وقت تجوزني تضحك علينا، نزلني على ضرة وما كنت بعرف شو قدرنا نعمل، ولا شيء. صحيح ساعدنا لحتى ندفع الدية، ولولا أبصر شو كان صار فينا. معك حق، من وين كنا رح ندفع؟ والله قصة التار كسرت لي ظهري، هي السبب بكل هالمصايب. سامحيني لأني ما قدرت حافظ عليكم، أنا الحق علي، ما حبيت إني زورك بالبيت لحتى ما أعمل لك مشاكل. اوعك تفكري إني كنت نسيانتك، كنت طول الوقت عم فكر فيكي. ما رح أبعتك لعنده، بدك تضلي عندي. كنت مجبورة على هالشي. قال لي أمك ما بتفوت على هالبيت، قلت ماشي. قال لي ما بتزوري بيت أهلك، قلت ماشي. بس ما قدرت أتحمل لما قال لي رح جيب لك ضرة عليكي. بعدين كان دائما يضربني، يعني هي مو أول مرة. قولي على قامتي عليك يا عمري، إن شاء الله بتتكسر إيديه، يخرب بيته ما في بقلبه رحمة. يا قلبي انتي، أنا السبب بكل شي صار لك، الله يلعن المصاري وساعتها. لا أمي انتي ما دخلك بشي، يمكن هيك الله كاتب لي. صحيح نيرمين وينها؟ يا الله قديش مشتهية أشوفها. نرمين بسبب قلبي شو هربت على الجبل، وقعت بين ايدين اللي ما بيخافوا الله. ايمتى صار هالشي؟ شو عم بيصير معنا يا ربي؟ يمكن يكون كذب، بجوز هي متخبية بالجبل. أه؟ لا بنتي مو كذب، الله لا يوفق اللي كان السبب. خديجة وأخوكي كمان عند الإرهابيين. أخي؟ ليش عندي أخ؟ شو قصدك؟ حسان، أخوكي حسان رد رجع لنا. أنت لف له الضماد يلا. إيه طيب شكرا. عندك سطحه هون. تمام تمام. اللي في وجع؟ طمن ما فيني شيء، روح شوف بقية الشباب. شو إن شاء الله قدرتوا تلاقوا أمي؟ لا والله ما لقيناها يا دكتور. لوين ممكن ياخذوها؟ أكيد هن لساتهم بالجبل. ليك أنا مقدر ظروفك، بس بهالعتمة مستحيل نلاقي حدا. ما فيني أعرض الشباب للخطر، بكفي إنه رحلنا شهيدين. البقية بحياتكم. حياتك الباقية. تحمل، رح نوصل. تحمل، معلش، لك رح نوصل. شو بك يا زلمة؟ شد حيلك، رح تتحسن. بتعرف شو شفت بالمنام؟ أنا وياك صرنا قرايبين. بصراحة أنا حابب إني زوجك أختي، يعني ما بعرف إذا بتعجبك. إيه دخيلك، إن شاء الله هي ترضى فيني. إيه لا اطمن، أكيد رح تقبل، أصلا ما رح تلاقي أحسن منك. خلص هلا بعدين، لا تتعب حالك بالحكي. هلا شد حيلك وخلينا نلاقي الباقيين. ليش هنن وينن؟ خلص أنا ما عاد فيني أمشي، سامحني إذا ضايقتك، وإلا لأمي. خلص اسكت، ولا كلمة، لا تتعب حالك، بدك تتحسن، ما رح خليك تموت. لا اطمن ما رح موت. ليش الشهيد بيموت محمد؟ لا طبعا ما بيموت، الشهيد بيضل عايش، بيضل بقلوبنا. يلا شد حيلك، لا تستسلم. يلا ماما يلا. عليك العافية ممدوح. شكرا معلم، وإن شاء الله رح تتحسن. أنا منيح، ما صار لي شيء. اضغط هون، يلا عليك العافية. شكرا. شبك؟ معلش اتحمل شوي. وعد فيني. يلا شد حيلك. Bin can feda Şehitler ölmez Vatan ölmez Şehitler ölmez Bu bayrak inmez Şehitler ölmez Vatan ölmez Şehitler ölmez Bu bayrak inmez Şehitler ölmez. قلن على اللي صار. شغلة كتير مهمة، حتى لو بدهم يقلعوني رح فوت قلهم. لكن هذا اللي صار ما؟ ايه. الله يسعد لي صباحكم. خير، شو في يا بنتي؟ كأنك جاية تحكي شي، ما هيك؟ والله في هيك شي. كل هالقد الشغلة مهمة؟ ابقي هالبحصة بقى. بصراحة العساكر أنقذوا الدكتور طارق، هلأ جابوه على الضيعة. أنا رايحة، يلا بخاطركم. طيب الله معك. جسمه من النوع القوي، رح يتحسن. طيب انت كيفك؟ ماشي الحال. باين عليك تعبان، روح ارتاح لك شوي. ما بصير اترك المريض لحاله. روحي خبري اللي برا انه صار فيهم يشوفوه. طمنينا كيفه؟ إن شاء الله صار أحسن. ايه الحمد لله أحسن. الحمد لله. الحمد لله. تفضل إذا بدك تشوفه حضرة الضابط. بدي أطمن عليه. امشي معي محمد. حاضر معلم. شيخنا، وين ما كان بتنطلنا هاي؟ عيب شو هالحكي هاد؟ بشو مضايقتك؟ شيخنا، سمعت انكم انقذتوا الدكتور صحيح؟ طيب ونرمين؟ جابوها معه؟ وهي كمان انقذوها ما هيك؟ لا والله ما قدروا ينقذوها، لساتها هي وامه للدكتور بين ايدين الارهابيين. ان شاء الله صرت احسن. وين نحن؟ يعني هاد مو المخفر؟ نحن بضيعة صارصو. يعني لولا الدكتور طارق كنت هلأ ميت. طيب امتى رح نرجع على المخفر؟ العجلة مانا منيحة، رح تبقى عنا فترة لحتى تتحسن. خلص لا تزعلي، خلي املك بالله كبير، العساكر عنا وان شاء الله مو رايحين ليرجعوا بنتك والست رابعة. من تمك لابواب السما ان شاء الله. مختار. ايوه نعم امرني. ضاعت مامو قريبة من هون، ايه انا بعرفها، وارجنسكو. قال هو حابب يشوف اهله، جيبوا له اياهم لعنده اذا ما في ازعاج. انت روح ولا تاكل همه بالمرة، هو هلا صار واحد من اولادنا. ايه طبعا، لا تاكل همه. اذا بتريد حاول تلاقي امي. ان شاء الله خير، نحن رح نساوي كل شيء بنقدر عليه. محمد. حاضر سيدي. انت رح تبقى بالضيعة، يعني لازم واحد منا يضل مع ممو. مثل ما بدك معلم. صار لازم نمشي يا جماعة، يلا بالإذن. الله معكم. الله معكم. الله معكم. الله يخلي الحكومة. الله يحميكم. بتعرفي انه كل هذا الشيء من تحت راسك انت؟ انبسطتي هلا؟ تاري مزبوط مثل ما قالت حنان، هذا الواطي رد رجع. الو، ممكن احكي مع محمود اذا بتريدي؟ والله ما له هون، احكي انا بقدر ساعدك. انت حنان ما هيك؟ ايه ايه مزبوط. قولي له انه ابنك مات. شو عم تقولي؟ ليش بابا عنده غيري؟ صحي مين انتي؟ ليش ابوكي لهلا ما حكالك؟ انا بكون مرته، الممرضة غصون. مزبوط، اصلا بابا من زمان كان دائما يجيب سيرتك. بس كيف انتي وبابا؟ طب امتى؟ كيف يعني؟ انتي مرته؟ بعد ما هربت امك انا وياه تزوجنا بالسر، بس ما بيصير، كان لازم يحكي لك. قولي له يجي على المشفى فورا. ايه بس امي ما هربت، مو معقول، امي ماتت من زمان. وين رحتي؟ عم بحكي معي. وين رحتي؟ تعي لهون. حرارتك مو مرتفعة، الجرح عم يجعك؟ ايه يعني في شوية وجع، بس وضعك أحسن بكتير، ولا يهمك. أنت أنقذت حياة رفيقي، الله يكثر من أمثالك يا دكتور. والله ماني عرفان شو بدي أقول لك، يعني أنتوا عم تخاطروا بحالكم مشان تنقذونا، معروفكم ما رح انساه بكل حياتي. دكتور قرايبين ماما وصاروا على الباب. يا الله يا رب يا رب يا رب دخيلك. حب عرفك، الأخ هون بيكون أبوه لممو السيد زكو. السلام عليكم حضرة الدكتور. وعليكم السلام، أهلا وسهلا. والأخ رمزي بيكون قرايبه لممو. اتشرفت بمعرفتك دكتور. وأنا كمان، أهلا وسهلا فيك. أكيد أنت بتعرف شو بدهم، يعني الجماعة جايين لحتى يشوفوا ابنهم. طبعا، بس أبوه بالأول بيفوت. إيه ليش لا، بدون ما يصير زحمة جوا. ماشي؟ إيه إيه فهمنا عليك. إيه ما اختلفنا، بس شلون بدي شوفه؟ اعملي حالك مريضة وفوتي شوفي شو بكي. طيب وإذا قال لي شو عم يجعك؟ خلص قولي له راسي عم يوجعني. طيب ماشي. خديجة اصحك تجيبي سيرة. شي بنا ماما، معقول اغلط هيك غلطة؟ ما رح احكي. خديجة. رمزي؟ ولك انت شو عم تعملي هون ها؟ بعد عني احسن لك. طول بالك طول بالك يا سيد رمزي، ما بيصير هيك. طول بالك. بعد هيك سدي حلقك حيوانة، هيك لكان ها؟ شو بدك فيها بعد؟ تهربي من البيت. كسر ايديك، اتركها. خلص طول بالك. اتركها عم تفهمي ليه؟ اتركها بقى يا سيد رمزي. لازم تتربى. خدي خدي. لك شو عم تساوي؟ لك شو عم تساوي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. لك وقف يا ابني، وقف يا ابني وخلص بقى، شو صاير لك؟ هي بتكون مرتي، انت لا تتدخل. بعد. خلص بقى، شو صار لك؟ بكفي، عيب عليك. بعدين هيك بتحكي مع الشيخ؟ ما بيهمني حدا. ومين هذا كمان؟ ما حدا له علاقة فيني. بعد بعد هيك. لك انت شو صار لك؟ خلص جنيت؟ خلص يا كلب. وانت ليش هربتي من بيتك؟ شو فيها يعني؟ بكل بيت بصير في نار وفي مشاكل. هذا الشيء اللي عملتيه غلط. يلا يا بنتي يا سناء، روحوا على البيت، وانت كمان روح عود جنب ابنك. يلا تعال معي، امشي معي يا ابني، امشي الله يرضى عليك. بابا، بابا، ولك شو مساوية؟ يخرب بيتك من حالك، شو هاد؟ ولك ليش هيك عم تطلعي وليه؟ بدك تربية من أول ريح وجديد. حياتكم. شو قلتي؟ مرتك اتصلت، غصون الممرضة، وقالت ابنك توفى. مستحيل، دي وحدة كذابة، مستحيل. بعدي هيك لشوف. الو، بعدي من وشي وليك، بعدي. ابني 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 ابني. خلص حاجة تبكي، بكفي يا عمري. حتى قدامك ما استحى صار يضربني، مستحيل ارجع لعنده. خلص حبيبتي، خلص يا عمري، حاجة تبكي. صحي ما قلتي لي قدرتي تشوفي اخوكي؟ الله لا يوفقه، كله بسبب رمزي ما قدرت اشوفه منيح. ما اكدت مو يلي كان لابس مريولة بيضة؟ ايه ايه مزبوط، شايفة؟ وهي طلع اخوكي دكتور. طيب شو جابه على الضيعة؟ ويا ترى بيعرف انه هو حسان؟ والله ما حدا بيعرف كيف صار هالشي، هيك رب العالمين كاتب لنا. طيب ليش ما بتقلي له عن الحقيقة؟ لأني خايفة إنه الناس تدرى، وبالأخص جماعة بيشو، والله ما بيتركوه عايش. بتتذكري شو عملنا؟ قلنا إنه حسان مات مشان ننقذه. حافظي على هالسر لحتى يضل أخوك عايش بيناتنا. والله هذا الضابط طلع ابن أصل، ما هيك؟ يعني كبره وعلمه وعمل منه زلمة. مزبوط، مات الله يرحمه، رباه وتعب عليه، تقولي ابنه الحقيقي. مين في هون؟ مين أنت؟ ما حدا غريب، أنا مرت عمي. إذا بتمد إيدك عليها بقطع لك إياها. أنا ما أجيت لهون لحتى أعمل مشاكل، غلطت بحقك. أنا أجيت لحتى أطلب منك السماح، أنا بحبك، بدي آخذ مرتي وروح على البيت. وافقي مشان الله. بشرط إنك ما تعيدها. يلا تصالحوا. ليك رمزي، والله إذا بدرى إنك عم تمد إيدك عليها رح أخليك تندم كتير، فهمت ولا لا؟ وانسى قصة الضرة. يلا بنتي يلا يا حبيبتي. يلا. سلام. لا تعذب حالك، ما رح يشتغل لأنه مقطوع. يا ربي يا ربي. بابا، مين هي المرأة؟ ومن امتى عندك ولد منها؟ من بعد ما ماتت امك انا تجوزت. كانت ممرضة هون بالضيعة، تفاهمنا وتجوزنا بالسر. بعدين اجانا ولد، بس كان معه مرض من اول ما خلق، لهيك غصون طلعت من الضيعة، راحت مشان تعالجه. اي هي القصة كلياتها. رجاء ذكرني، انت امتى تجوزتها؟ بعد ما ماتت امك. بعد ما ماتت؟ بس امي ما ماتت، انا عرفت انه هي هربت. لك من وين جبتي هالحكي؟ قولي لي انت مين قال لك هذا الحكي؟ كذب هذا. هي المرة اللي تجوزتها. حنان، قديش لك عم تضحك علي وتقلي امي ميتة؟ شو صار لك يا بنت؟ خلاص عقلي. انت كذبت علي، كذبت علي. لا انا ما كذبت، تعي لهون، وين رايحة؟ حنان. يلا تعي. فوتي لجوا، أنا بورجيك. فوتوا لجوا، يلا. تعي فوتي، فوتي فوتي قدام. هيك لكان عم تهربي ما هيك؟ مشان الله يا رمزي. خدي لشوف، أنا بورجيكي. مشان الله يا رمزي. شو هربتي لعند أمك ما هيك؟ دخيلك دخيلك. خدي. سامحني، الله يوفقك. أنا بفرجيكي. مين هاد كمان؟ شو بدك؟ مرحبا معلم رمزي. أهلا وسهلا. بدنا المصاري اللي جمعتهم من الضيعة. ايه بس يعني لسه ما أخذت من الكل لأنه ما معهم مصاري. شو هالحكي؟ من امتى نحن بتهمنا هيك شغلات؟ بتلم المصاري بأسرع وقت. طيب أنا شو بعمل إذا العالم ما معهم مصاري؟ الجماعة بدهم مصاري، معك مهلة يومين، يا أما بيصير شي ما بيعجبك. هلا شو بدي ساوي بهالورطة؟ ما لقينا أي أثر لزيدان ورجاله. شو هاد تقول الأرض انشقت وبلعتهم؟ أكيد متخبيين منيح لحتى ما قدرتوا تلاقوهم يا حضرة الضابط. شو بدكم تساووا مشان موضوع أمي؟ ما بعرف، يعني الوضع كتير صعب. إن شاء الله بهاليومين بصير معنا شي. بدك تتحملنا شوي. نحن ساوينا كل شي بنقدر عليه. أنا مصدقك يا ابني، أنا مصدقك. تصبحوا على خير. وأنت من أهله يا ابني. محمد. مرني معلم. الدكتور قال إنه لازم مامو يطلع من هون، مشان هيك بكرة بتاخد معك كم عنصر وبتروحوا بتوصلوه على ضيعته، وأنت بتبقى معه 10 أيام إجازة. كتر خيرك معلم. الحمد لله على سلامة ابنك. بكرة الصبح بيروح معك. الله يخلينا إياك يا بيك. الله. انبسط، الحمد لله هي ابنك تحسن وصار مثل الحصان. ان شاء الله بكره بترجع انت وياه على البيت. كله بفضل الدكتور يكتر خيره يا سيدي، عن جد بيسوى تقله ذهب. ايه والله معك حق، الدكتور كتير شاطر، كل الناس بيقولوا عنه ابن حلال. ايه والله. هي الليلة انت رح تكون بضيافتي، ماشي؟ وان شاء الله بكره الصبح بتتيسر انت وابنك من هون. الي الشرف والله. ديالا، مبين تعبان كتير، عم قله يروح على البيت يرتاح، ما عم يرضى. قوم يا ابني روح على البيت ارتاح لك شوي. ما بدي هيك، مرتاح أنا. يلا قوم بقى مشاني، أنا حابب إني وصلك على البيت وعلى الطريق بنحكي لنا كلمتين. يلا امشي معي. طيب. زينب، انت نيمي لعلي ماشي؟ حاضر بابا. تصبح على خير رشاد. وانت من اهله. علي. شو في عمي؟ انت سلمة ولا لا؟ هذا الدكتور الواطي رجع على ضيعتنا وكأنه ما له عامل شيء. تعرف انه هذا الكلب وسخ شرفنا، ضحك على اختك وبعدين رماها. لا تحكي هيك عنا. انا ما دخلني، الناس عم يحكوا. نحن تبادلنا وكرامتنا انداست، كله بسبب هالدكتور. وابوك شو عمل؟ ولا شيء. تعرف انه انت هلا صرت زلمه ومن واجبك تدافع عن شرفنا. وين الفرد اللي اعطيتك اياه؟ بغرفتي. روح جيبه يلا. تفضل عمي. مشي معي يلا. لوين اخده لعلي؟ عزريبة، بدي ورجيه على الخواريف. يلا يا ابني. ايوه هلا فهمت ليش خطفوها، لانه انكشف الاتفاق السري اللي كان بينك وبين زيدان، مو هيك؟ مزبوط، هذا السبب. هذا الاتفاق حكيته بس الي، مو هيك؟ لا أنا مستحيل إني شك فيك. هذا الاتفاق عرفانه شخص رابع وخبر زيدان فيه. بصراحة وقت شفت أهل الضيعة زودوه عليك حكيت للمختار عن هالقصة مشان هو يكون معناتها ما في غيره. ما بتوقع يكون على علاقة بالإرهابيين، بس إذا الله ما خيبني بيكون حاكي بالغلط عن القصة قدام شي حدا منهم. أوف. خير يا طير، شو بدك؟ هدول لإلك مختار. بالله؟ شو هدول؟ أغراض ابن أخوك. ايه أنا شو بدي فيه؟ ليش جايبه لعندي؟ لأنه ابن أخوك مات. شو؟ امتى؟ صار له شي يومين. الله يرحمك انت التاني. بسبب هالبنت ماتوا اثنين من رجالنا، عم نحاول معها على الفاضي. وشو مشان امه للدكتور؟ تركيا رح تلزمنا بعدين. عم فكر اني ابعتها لغير قرني. وشو قررت مشان نيرمين؟ خليني اقتلها، ما رح تفيدنا بشي. انا رح ساويها وحدة منها. انا مجهز لها خطة، اصبري. ليكو هو جوا. فوت اقتله يلا. امسك يلا يا بطل. حاضر عمي. يلا يلا فوت. معك؟ بدك تخلي الصبي يصير مجرم؟ امشي. منيح يلي كنت شايل رصاص. ليك أخي، علي هو ابني، وزينب هي بنتي، والشرف هو شرفي. أنت لا تتدخل فيني، عم تفهم؟ وإذا بدك تضل هيك منقسم الورثة، عم تفهم؟ هيك كل واحد بيوقف عند حده. شو نقسم الورثة؟ لك أنت جنيت؟ لكن بعيد عن أولادي، عم تفهم؟ ماشي، ما عاد تتدخل. صرت أنا الغلطان لأني بدي دافع عن شرفنا. يلا. شو جابهم لهون بهالوقت؟ الباب مفتوح كمان؟ معقول يكون عملوا شي لحسن؟ شو نايم يا عمري؟ هدول لسه ما بيعرفوا انك ابني وعم يحاولوا انهم يأذوك. لا، ما راح اخليهم يقربوا عليك، راح احميك. يا روحي. صابر، رح تخلص كاستك، صب لك؟ لا يسلموا. شيرين، جيبي شاي لعمك. لا شكرا، لازم نروح، عنا شغل. لسه ما حلكم؟ يعني مشان ممو يرتاح. يلا يا جماعة. مثل ما بدكم. يلا الله معكم. يلا يا جماعة، برد لكم يا الافراح. الله يسلمك. شرفتونا، 100 اهلا وسهلا. على العافية. مع السلامة. الله يسلمك. ان شاء الله بنكفيكم بالافراح. يا 100 اهلا وسهلا. انت منيح؟ Şawêr, gedeye çay dike. Memo. Law Kirmancê zanê? Na ete. Gede Tirkî, Kurmancî nizanî. Ete, lawik rind e, xweş e. Erê erê. Maşallah, subhanallah. مامو، امك شو عم تقول؟ ولا شيء، عم تقلي انك آدمي وابن حلال، اهلي حبوك كثير. وانا كمان حاسسكن مثل اهلي. يا ريت تحكي شي لامك. Guro, gede çi dibêje? Dibe eti de çi de ye? Ez pir hez dikim de mala de. Eti. He. De hewestin. Gedek ji de zewa be ha? Ez çi zanim Memo? Bavê te zanî. Ayıp e.